إلها سؤال الذهب، إلك سؤال الذهب، كأنك يعني حاسة إنه يطلع لك سؤال الذهب. يعطيك العافية، شو الأخبار؟ الحمد لله. تعرفين عليكي؟ إسراء من رام الله. أهلا وسهلا يا إسراء، كيف أجواء رام الله، منيحة؟ منيحة الحمد لله. أجواء التسوق في السيتي مول كيف، منيحة؟ الحمد لله منيحة. الحمد لله، تمام التمام. طيب بدنا نسوي معك لعبة الدرة، تمام؟ العبها مع الدرة، حلو؟ ماشي. إن شاء الله بيكون حظك منيح، في معانا خواتم وفي معانا كمان يعني سلات غذائية وشغلات كثيرة. ماشي؟ تمام، يلا خلينا نجرب معك ونشوف شو حظك، كيف معلوماتك منيحة ولا أكمل المثل أشطر؟ يعني. طيب يلا تفضلي. ولاو هذا إلها سؤال الذهب، إلها سؤال الذهب، إلك سؤال الذهب، كأنك يعني حاسة إنه يطلع لك سؤال الذهب. خاتم ذهب، خاتم ذهب. طيب سهل السؤال، سهل. لا سؤالنا مع له خص في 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 الدرة، تمام؟ متى تأسست شركة الدرة؟ طلع بلشوا الجوجل والشغلات شو رأيكم يا جماعة الخير؟ والله أنا حابب إنها تربح. بدي أعطيكي خيارات، إذا أعطيتيني شغلة، تمام؟ حلو؟ تحكي لنا منتج من منتجات الدرة، شو في شغلات هيك موجودة للدرة؟ الدرة مواد غذائية. في معكرونة. حلو. في صلصة البندورة. ولاو، حلو. وفي شو كمان؟ أنقذت حالها، بتستخدمي منتجات الدرة. بتستخدميها. حلو كتير. اسمعوا والله العظيم لازم لازم نساعدها، لأنه سؤال خاتم ذهب، يعني هيو شايفين مشجع للإشي. طيب بدي أعطيك الخيارات وأنت بدك تختاري، ماشي؟ سؤال الدرة، متى تأسست شركة الدرة؟ عام 1979، عام 1985، عام 1980. 79. قديش؟ 79. 79؟ 79. 79. 79. بدنا نسمع لها كف لانه هي اول وحده بتربح الخاتم. شايفه كل الناس هاي الجايه كلها بدها تشوفك وانت ربحان الخاتم. مبروك عليك الخاتم من الدره، الف الف مبروك عليك. بارك فيك. تحياتنا اليك. طب تحكي لنا شيء هيك كلمه توجيهها للدره. شكرا لكم على الخاتم، وان شاء الله الشركه هاي في تقدم اكبر. ان شاء الله. شكرا جزيلا، تحياتنا، يعطيك العافيه. الله يعافيك. مبروك عليها خاتم الذهب، واكيد احنا متواصلين معاكم. اكتبوا لنا في التعليقات وين حابين نلتقي احنا وياكم في مدنكم وفي قراكم كمان المنتشره حول ارجاء فلسطين.